عليكم ورحمة الله. كي داير المتتبعين ديالي؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اليوم ان شاء الله الفيديو جديد واليوم جديد، كلشي هادشي جديد. كنشكر كاع الناس داخل الوطن، كنقول لكم شكرا، الله يجازيكم بخير. الناس اللي كيديروا ليا like ولا كيدخلوا لي، حتى اللي ما داروا like كنقول لكم شكرا، تفرجتوا ليا في الفيديو، الله يجازيكم بخير، الله يسر لكم الامور. هاد الدجيجه ديالي والفريكسات ديال هادوك الصغيورين. ان شاء الله اليوم عاوتاني غادي نجاوب على واحد السؤال ديال المتتبعين ديالي ان شاء الله. وهذه التهيئه اللي عندها هنا وحده مسكينه يلا خرجت شي وحدين، راه هما يلا هادو يلا خرجوا ان شاء الله اليوم، راه هما خايفين باقي، راه هي نعسه لهي، غير نخرجها باش ياكلوا شوية. هما هاد المساكن اللي خرجوا من البارح بالليل هما اللي دابا جاو كياكلوا شوية. هما سديت عليها بوحدها تما، خرجت هادو لهنا. هادو دابا راه كبروا شوية، واخا يخرجوا ثاني نديرهم في البلاصة الاخرى. وهذا شكون اللي كيدبز؟ شكون اللي كيدبز؟ يلا شو هادي هو يلي وهو يلي وهو يا ويني نو هي يلي شو شو عض فيا وهو يلي وهو احيانا. يلا واسير سير عض فيا صحاب واش خول باش عض. ها هما دوك الفريكسات ديالي، اللهم بارك ما شاء الله لا قوة الا بالله. هادو دابا خوت اللي كيدابزو كانوا يد لي واحد 11 مع واحد الدجاجة، هزيت هذا سديت صافي وصلت الوقت ديالها كملت هي الشهر. خليت هادو دابا ديال هادوك اللي كملوا الشهر دابا خليتهم مع هادو وجاو دابا كيدابزو. هذاك الشيء علاش دابا ملي تجمعوا سبحان الله العظيم، واخا ديما راه كاينين تلقت ليهم كيكونوا مخلطين مع بعضياتهم، مخلطين ديما شحال هذا تبارك الله. ولا كاينين نهار دخلت امهم وتجمعوا عندهم وكيدابزوا هكا سبحان الله العظيم. شفتوهم؟ سبحان الله. قلت زعما انا يتجمعوا في واحد البلاصة ساعة صدقوهم هما كيدابزوا. دابا راه عطيتهم هاد الصغيورين الخوت، راه كنعطيهم 3 د المرات في النهار. هادو عطيتهم في الصباح وعطيتهم في الغداء تقريبا كاع اليوم راه 4 د المرات. دابا يلاه عطيتهم عاوتاني جهة 4، دابا 6، دابا فايته كاع 6 هادي لحت ليهم تاني شوية ما ياكلوا، حيت هاد الصغيورين واخا تلحوا ليهم شحال من مرة ماشي مشكل. الدجاج الكبار لا، على حساب الدجاجات اللي كيبيضوا ما يديروش الشحمه، بارك عليهم 2 مرات في النهار تبارك الله. المهم نجاوب دابا على السؤال ديال المتتبعين ديالي. قالوا لك بغاو هذا الدواء او شي حاجة ديال الاسهال الابيض، عزكم الله. الاسهال الابيض الخوت، وهو ما خفتي والو، ها هي هربات الاسهال الابيض الخوت. غير كما قلت لكم يدبزوا. ها هو الاسهال الابيض شنو غادي ديروا؟ ها هو هذا الشيح واتاي. راه غير ما طلعتش معايا انا تاي دابا، حيت هذا الشيح ديما كنخليه عندهم، كان درتو هنايا وخليته ها هو في هذه المكة وخليته. دابا غادي نديرو ليهم شوية هنايا وغادي نخليه ان شاء الله. هذا هو الخوت ديال الاسهال الابيض، هو واتاي. بغيتو تطبخوه من الاحسن، حيت ملي غادي ديروا معاه اتاي، من الاحسن تطبخوه هكاك ان شاء الله باذن الله تعالى. غادي تبغى تدخل بلاصتها كما قلت لكم، من الاحسن ديروا معاه اتاي وطبخوه، ولا خويا عليه الماء السخون وخليوه وبقاو عطيهم 3 ايام. انا كما قلت لكم ها هو فين كنعلقو، ها هو ديما هنا فين كنعلقو وكنخليه. الدجاجات ديالي راه كلاو وشربوا تبارك الله. خصني نزيد لهم شوية الماء. ها هما هنايا، ها هما تبارك الله ما شاء الله لا قوة الا بالله. كما قلت لكم هادي نعسه هنايا، راه بغات هادي بغات تقرد، هادي راه بغات تقرد. ها شوفي المعلقة، ها خرج بناتي من تما. ها هو شتي راه ما بيضات ما والو، غير بغات تقرب. ها هو ان شاء الله باذن الله تعالى اللي عنده شي سؤال ان شاء الله على الدجيجات وعلى ان شاء الله قولها لي. ها هما البيضات كما تاع اليوم، يلاه شي 25 اللي كاينين تبارك الله، ماشي مشكل، حيت راه شحال من وحده دابا تبارك الله، راها شحال من وحده سبحان الله العظيم دابا راها قردات. اللهم بارك اللهم بارك تبارك الله ما شاء الله. فرحوا حيت اليوم ما طلقتش ليهم من النهار، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، اللهم بارك. دريزة يلا شتا الخوت راه اليوم كاع ما شطبت ليهم هنايا، والله الا طلقتهم هاد الايامات كامل. دابا ان شاء الله خصني مع ما مسالياش عندي سميتو، ما مسالياش كيجيو عندي شي ناس وهذا، ايوا صافي داكشي علاش ما شطبت ليهم والو. انا خصو نبقى انا شوية ماشي زعما ما مرونش بزاف، واني هنا خصو يتشطب اليوم ان شاء الله. صافي دابا مشى الحال، ما غاديش نشطبو دابا ان شاء الله حتى من بعد باذن الله تعالى، غدا ولا بعد غدا على حسب عاوتاني ان شاء الله الا سالت. اللهم يسر يا ربي. يلا يلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.